قامة الشعير في الشعير غلي يا اخوي، كيف غلي؟ والمينات من جدة كيف ياخذها واحد معه فلوس ياخذها ويوزع على كيفه؟ او تصوروا عند ناس لما اخذ حب تحولوا بالسلاح، وهذا تريلتي وهذا شعيري ومسدسات والجنابي، كيف؟ وين الاسلام؟ وين هالالحى؟ وين الدين؟ وين انتم يا خادمين الحرمين الشريفين؟ انظروا من الشرط والعالم كيف تخمن الشعير كذا؟ كيف ما ادري احنا ناكل ولا نجيب شعير لها؟ بابا هوي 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 ثم رقيب وهيا مشعل بن عبد العزيز ام رقيب من يوم جت البل عند عتابه ما عينا خير، ما عينا خير من يوم جت البل. وقال النصر يقول لا هو هو لا، يعني بك ما ذا بهلال هذا جق، لا الله يكرم الرجال. كيف راحت الدراهم فيه؟ كيف راحت الناس فيه؟ خلي الرجل على الجبهة، وزعت الفلوس من المورالات الاول في هلال وجده من تعرى المنتخب ما شو اسمه، حولوا بالقراطيش وقاموا يوزعوا في الشوارع. منهم سلطان بن عبد العزيز، ولا بقول سيدي شيء، سيدي اللي حملها من تبوك لا الاردن لا الشمال متقطعه دانا. حنا الحرس، حنا يا سائل عنا بجتنا الشرط وين يبو جعابه، حنا وراك يا شرطي، قال نحررها لك بنعطيك اياها خيتم، نظف الجنايز ما يدري الشرط من يبو جعابه. فن اليوم غلي الشعير، فواحد عنده شعير مصري يدور الخير من مصر، ما يعيش عندي المصري الا سعودي، سعودي بس بالعقاله، حكم ما يجي ياكل من الفول في ديرته ما يعين حتى العشاء، نعين العشاء اليوم ما عينه بكره، نتعشى حتى حن في توريدي موادي علم نحن ناكل ابو فارس في الجبهة، ابو فارس عيشتنا حارة. جيت منين؟ جيت من فرنسا. وين راحت المفطحات والبل والمعقلات؟ يا مول امير يا مسدس بابا بابا شيخ صدر لها شيخ. حنا الضعوف كلفنا الشعير عين زين باع باع وصخير ما درنا العشدي ولا العشدي ولا العشدي ولا العشدي. مغاري اليوم بالسحله صب لي شوي ماء، اسكن يلا اسكن ماك ماني مسكيك، اقع اقرا يا حرامي، من هو ذاك؟ هذا يشحذ يطلعوا مع الباب وتوبه منا ويقولوا من سعود ما هو فيه. ما عاد نشتكي عليه، نشتكي على عيورة ان حدثنا بالعصي ولا بكلبشات. امسكوا الرجال هذا مريض وهذا دخلوا في السجن، طلعوا مع الباب الثاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.